السلام خوتي، في فيديو جديد اليوم نشوفو اغرب حالة تحكيمية في العالم كطرا عندنا الحمد لله في البوندسليغا ديالنا المغربية. كما كنشوفو الحكم هنا مشى للفار كيشك بلي كاين بينالتي ديال محمدية، ولكن جيج سجلت البيت بعد العملية. الحكم هنا كياخد القرار ديالو بلي لقطة عادية فيهاش بينالتي وبيت شرعي للجيش الملكي. الجمهور الجيش فرح كلشي، هو هداك. داز 30 ثانية كيعاود يمشي للفار، ويلي من نهار بدا الفار عمري شفنا حكم كياخد قرار وكدوز شوية كيمشي للفار كيبدل القرار ديالو. غريبة جدا والله. لكم وصل النظر في التعليق، قولوا لي الرأي ديالكم على هاد الحالة هادي، وأكيد خاص إعادة النظر في التحكيم ديالنا اللي هو كارثي بكل مقاييس.